طيبة؟ اعطوك 5000 ريال لا ما اعطوك؟ هات لك 500 يا اخي، يا اخي هات لك 500 يا اخي، والله ساعتين عم بقدم الحلقة. 100 لا قال لك شغلة، خلص ما بدي 500، خليه لك، رح روح عند امجد، هذاك ربح 100000، بلكي هذاك بناخذ منه. قد ايه قلت لك ناخذ منه؟ 10%. امجد جيت والله جابك، قبل شوي كنت عم بحكي انا مع قتيبة، عم بقول له انت ربحت 100000، هات لك منهم 5000 يا اخي، قاعد ساعتين عم مقدم وكذا، هات لك 5000، شو بتخسر؟ بلال ومحمد جيتوا يعني عليكم، قبل شوي عم بقول له لامجد انت ربحت 100000 يا اخي، اعطينا 10000 منهم. خمسة. يا اخي خمسة يا اخي، اي شيء يا اخي، المهم ان شاء الله الف مبروك، تستاهل هذا الربح، المركز الاول نجم صغير. شو بتحب تقول؟ يا اخي تحمس تحمس تحمس، ليش هيك هادي؟ تحمس. بس من داخل. من جد في نهاية الموضوع وكذا، شو بتحب تقول؟ انا مش الخولاني من اليمن، صوتوا لي على الرقم 9. شو صوتوا؟ البرنامج خلص وصارت معك ال 100000، لسه بتقول لهم صوتوا لي؟ خلص الله يوفقك، بس قول هيك يعني انه هيك افرح بس. شو عمل فيك يا اخي؟ بس عيش اللحظة بس، انبسط انبسط. اشوف هون قتيبة طلع المركز الخامس واخذ 5000، ورجيهم كيف الحماس قتيبة. ايش يلا حيو شو انت؟